ليكو إذا بتلاقوا حدا بيطلع فيكم مثل ما رئيسنا عم بيطلع بترامب، تكبشوا فيه، اوعى تخلوه يفلت. My vision is your vision، ونهاية الطريق هي peace and stability. الكل متفقين انه رح بيصير في happy ending، بس لنوصل لهونيك في series of episodes بدنا نقطع فيهم. اول شيء بنبلش بتسليح الجيش اللبناني، ثاني episode الاسرائيلي بينسحب من لبنان، ثلاثة فيها تكون معالجة سلاح الحزب، أربعة عودة أهل الجنوب لبيوتها، خمسة إعادة الأعمار، ستة الأسرى، سبعة ال finale we live happily ever after. هون بدكم تشوفوا الرئيس بري إذا he will come around. بتحسهم اثنيناتهم قاتلين هم بري، ما حدا بده اياه يزعل، بس حاسس انه شوي دسم هيدا ال series ل season واحد. هلا البداية شكله بتسليح الجيش اللبناني. الجيش اللبناني بالانجليزي اسمه LAF، يعني Lebanese Armed Forces. يعني هلا رئيسنا يا اما بيرجع مع LAF مسلح يا بيرجع مع LAF مسلح. بس شكله مبسوط ترامب من لبنان، تلميذ كفوء، بيجي مع شوية تبييض على أوفرة. هلا إن شاء الله ما يكون مخبي لنا شي LAF تحت كمه. طلع بيعرف ناس بلبنان ترامب وما بدهم يفلوا، ولو إنه عم بيسمعوا bombing و it is dangerous، بس ما فات بتفاصيل ليش it is dangerous ومين عم بيعمل ال bombing، مع إنه كانت حلوة إنه mapping لل bombing بآخر 5 سنين تشوفها هيك visual مين عم بيعمل شو. 6 سنين، رجعوا 6 سنين هيك بيطلع بال mapping ال bombing تبع المرفأ، بصير عندك better idea. Sorry بس هيدي الصورة exaggeration. أنا كوميديان وعم بقول لك صعب كتير تجيب هيك ضحك. أنا أكيد النكتة ما كانتش بتضحك هالقد، هيدي أكيد فيها أوفرة. أنا هيك ضحكة معقولة أوصلها بقمة ال career تبعولي، بس أكيد مش هلا. هيدي laugh مش طبيعية. بدكم تشوفوا laugh طبيعية تعوا ب August 11 على بالكاستيك. رح نجرب نوصل لهيك laugh بس طبيعية. يلا okay، يلا bye.